Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. إذا على بركة الله نبداو واحد l'exercice في l'amortissement linéaire. Donc نقراو l'énoncé. Le 1-1-2019, l'entreprise X a acquis une machine à 150 000 dirhams. Au 31-12-2019, l'annuité s'élève à 30 000 dirhams. Le travail à faire, déterminer le taux d'amortissement constant appliqué par l'entreprise X. Alors, كيف ما ديما تنقول لكم ملي تقراو لينونسي حاولوا انكم تفهموه مزيان وحاولوا انكم تستخلصوا منه لي زيليمون دو كالكول، يعني اي معلومه غادي تحتاجوها واي معلومه مهمه اللي غادي تستعملوها بور لو كالكول خاصكم تستخلصوها وتحطوها قدامكم. الوغ نعاودو نقراو ونستخلصوا هاد لي زيليمون de calcul. Alors, le 1-1-2019, l'entreprise X a acquis une machine à 150 000 dirhams. Alors, نحبسو هنا. عندي le 1-1-2019. أشنا هي؟ Le 1-1-2019 هي فوقاش شرات l'entreprise X هذيك لا ماشين. دونك هذه سي ما يسمى بلا دات دونطري. يعني فوقاش هذيك لا ماشين دخلات عند l'entreprise X لاكتيف ديالها، يعني البيلون دخلات عندها في le 1-1-2019. دونك ها هي لا بروميير انفورماسيون هي لا دات دونطري. Ensuite a acquis une machine. Alors هنا نحبس ونقول شنو شرات واحد لا ماشين. La machine اشنا هي؟ c'est une immobilisation qui est corporelle. Donc علاش خاصكم دائما تحددوا لا ناتور ديال l'immobilisation اللي قدام، باسكو حتى لا ناتور كتلعب دور مهم في لي كالكول. دونك مزيان تعرفوا واش il s'agit d'une immobilisation corporelle ولا incorporelle ولا en en valeur، ومزيان نيت حتى pour l'enregistrement comptable ديال لي دوتاسيون ايتترا. دونك ضروري حدد اش من immobilisation عندك. دونك هنايا عندنا une machine اللي هي c'est une immobilisation corporelle. Donc a acquis une machine à 150 000 dirhams. يعني بشحال شرات هذيك لا ماشين؟ لو كو داكيزيسيون ديال هذيك لا ماشين هي 150 ألف درهم. دونك 150 ألف درهم هي بشحال شراتها؟ هي بشحال تقيدات عندي في لاكتيف ديال البيلون. دونك 150 ألف درهم هي لا فالور دونطري اولا ما يسمى بلا فالور دوريجين. دونك حتى لهنا عندي ثلاثه ديال لي زانفورماسيون. اولها سي لا دات دونطري ديال لا ماشين اللي هي لو 1-1-2019. ثانيا عندي لا ناتور ديال هذيك ليموبيليزاسيون، عندي اون ماشين اللي هي سيت اون immobilisation qui est corporelle. وثالثا عندي بشحال دخلات لا فالور دونطري اولا لا فالور دوريجين ديال ديك لا ماشين اللي هي 150 ألف ديال الدرهم. Alors ensuite عندي au 31-12-2019 l'annuité s'élève à 30 000 dirhams. Alors هنايا عندي واحد المعلومه فوقاش عندي في لا دات دانفونتير، يعني في لا فان ديكزارسيس 2019، يعني في 31/12/2019 عطيني لانويتي ديال هذيك لا ماشين، معنيتها بلي في الاخر ديال العام جا لو كونطابل ديال لونتربريز اكس وهو يحسب لانويتي ديال ديك لا ماشين في 2019 لقيناها بلي هي 30 ألف درهم. دونك ها هي لافورماسيون الرابعه اللي عندنا، سي كو لانويتي ديال لو 31/12/2019 كتساوي 30 ألف ديال الدرهم. دونك مزيان دابا خدينا لي زيليمون قرينا لينونسي وهادو هما لي زيليمون اللي عندنا 4 ديال لي زيليمون با بلوس. دابا نجيب لا كيسيون شنو مطلوب منا اننا نديرو ديتيرميني لو طو دامورتيسمون كونستان ابليكي بار لونتربريز اكس. يعني في لا كيسيون قايلين لنا اننا خاصنا نحددو اولا نحسبو شحال هو لو طو دامورتيسمون كونستان، يعني لو طو اللي ابليكات هاد لونتربريز باش لقات ان لانويتي كتساوي 30 ألف ديال الدرهم. الوغ كيف ما ديجا شرحت لكم في لي فيديو اللي قبل وكيف ما ديجا شفنا في لي زيكزارسيس اللي قبل، سي كو ملي كنبغيو نحسبوا لو طو دامورتيسمون كونستان، يعني اون فيت الحالات اللي كيكونوا سوا كتجي لينونسي وكيعطيو كيقول لك بلي لو طو اللي كتابليكي لونتربريز ها هو 20% مثلا، هو 25% ايتترا، سوا ما كيكونش معطي ولكن كيكونوا عاطينك واحد لافورماسيون اللي غادي تعاونك باش انك تلقاه. كيعطيوك مثلا لا دوري دو في ديال ليموبيليزاسيون، وحنا كنعرفوا باللي لو طو دامورتيسمون كونستان كيساوي 100 مقسومه على لا دوري دو في. دونك هنايا tu peux trouver لو طو فاسيلمون، ولكن في هاد الحاله هاد ليكزارسيس ما عطينا لو طو، ما عطينا لا دوري دو في. يعني كون عطاونا لا دوري دو في غادي نجيو نديرو 100 نقسموها على لا دوري دو في وحنا غنلقاو لو طو، ولكن ما عندنا حتى شي حاجه من هاد الشيء. مي عندنا دوطخ انفورماسيون، هما هادوك لي انفورماسيون اللي استخلصنا، والانفورماسيون اللي مهمه اللي غادي تعاوننا اننا فعلا نلقاو لو طو دامورتيسمون كونستان هي لانويتي. علاش لانويتي؟ حيتاش باش نحسبوا لانويتي شنو كتقول لا فورمول؟ كتقول باللي لانويتي كتساوي لا فالور دونطري مضروبه فوا لو طو دامورتيسمون مضروبه فوا ام سور 12. دونك لانويتي عندها واحد العلاقه
لو تو دامورتيسمون، يعني نقدر نلقى لو تو دامورتيسمون عن طريق لانويتي. شنو كنجيبو كنديرو كنحطو قدامنا هذيك لا فورمول ديال لو تو دامورتيسمون ديال لانويتي. دونك كنجيو كنحطوها اشنو كتساوي ليا لانويتي، كتساوي ليا لا فالور دونطري فوا لو تو دامورتيسمون كونستان فوا ام سور 12. الوغ هنايا شنو كنشوف فينا هي المجهول ديالي. المجهول ديالي هو لو تو دامورتيسمون، هو اللي ما عنديش. باغ كونطخ داكشي الاخر كامل عندي لانويتي هي 30000، عندي لا فالور دونطري هي 150000، عندي ام سور 12. ام سور 12 هي لو طون دوزاج، شحال خدمت ليا ديك لي موبيليزاسيون في 2019. انا في 2019 فوقاش شريتها في الاول ديال العام، وبقات عندي حتى لافان ديالو، يعني خدمت لي 12 موا. دونك هي ام هي 12، دونك 12 سور 12 سي 1. دونك اشنو هو المجهول اللي عندي؟ هو لو تو دامورتيسمون كونستون. الوغ يعني باش نلقى خاصني ندير واحد العمليات بيان سور رياضيه. الوغ هادوك العمليات اللي غادي نديرهم غادي يخليوني انني نلقى لو تو دامورتيسمون كونستون شحال كيساوي ليا. En fait, je vais exprimer le taux d'amortissement constant en fonction de la nuitée. Alors, كيف ما كتشوفوا la formule شنو كتولي هي le taux d'amortissement constant كيساوي ليا la nuitée اللي عندي مقسومه على la valeur d'origine fois m sur 12. Alors, بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع المات بزاف غادي نشرح لهم كيفاش تلقينا هاد لا فورمول. الوغ نعاود نحطو قدامكم لا فورمول ديال لا نويتي شنو كتساوي لا فالور دونطري كتساوي لا فالور دونطري فوا لو تو دامورتيسمون كونستون فوا ام سور 12. دونك تري بيان انا شنو بغيت نلقى لو تو دامورتيسمون كونستون. الوغ عندي لا نويتي خاصني نبقى نرجع هذيك لا فالور دونطري لا نويتي ام سور 12 نرجعهم لحدا لا نويتي باش تبقى لي غير لو تو دامورتيسمون كونستون هو اللي كيساوي. الوغ فاش كيكون عندي لا فالور دونطري فوا ام سور 12 هادو غادي يرجعوا جهه لا نويتي، غيرجعوا بالقسمه. داكشي علاش غادي تولي لو تو دامورتيسمون كونستون يساوي ليا لا نويتي، وهادوك لا فالور دونطري فوا ام سور 12 غادي نرجعهم لحدا لا نويتي. دونك يساوي ليا لا نويتي مقسومه على لا فالور دونطري فوا ام سور 12. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هادو سي جوست دي فورمول ماتيماتيك اللي خاص يكونوا عندكم باش تقدروا فاسيلمون تمانيبيوليو لي ديفيرونت فورمول اللي عندكم. الوغ دونك دابا لقيت بلي لو تو دامورتيسمون كونستون كيساوي ليا لا نويتي مقسومه على لا فالور دونطري فوا ام سور 12. دونك صافي لا فورمول ديالي وجدات، بقى لي غير انني نعوض. عندي لا نويتي كتساوي 30000، دونك فوالا كنحط 30000 كنقسمها على لا فالور دونطري هي 150000 فوا ام سور 12. ام سور 12 هي 12 سور 12 هي 1. دونك غتبقى لي لا نويتي مقسومه على لا فالور دونطري هي 30000 مقسومه على 150000. اي كان ابليكيو ديريكتومون كنحسبوا كنلقاو بلي كتساوي ليا 0.2 دونك اللي هي 20%. الوغ اللي خاصكم تفهموا من هاد ليكزارسيس سي كو ماشي ديما كيكونوا لي دوني باينين في لينونسي اي معطيين في لينونسي. دي فوا خاصكم ديروا واحد العمليات باش انكم تلقاو واحد لا دوني ولا باش انكم تجاوبوا على واحد لا كيسيون. بحال في هاد لوكا كيفاش نلقاو لو تو دامورتيسمون كونستون عن طريق لا نويتي اللي معطيه لينا. دونك خاصكم دائما تشوفوا شنو اللي معطي، ومن داكشي اللي معطي خاصكم تلقاو العلاقات اللي بينه وبين داكشي اللي مطلوب منا اننا نديروه. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان هاد ليكزارسيس. سي vous avez des questions ou des remarques n'hésitez pas انكم تبارطاجيوهم معايا في ان كومونتير.